on doit accepter. Mais quand même, avec 10 et après avec 9, on a vraiment cherché le but. Mais ok, Joubir aussi a pris 2-3 clairs buts. C'est le foot et je dois féliciter mes joueurs d'une manière parce que tout le monde a à se battre et je suis très fier. Mais de l'autre côté, encore une fois, tu ne peux pas prendre 2 cartons rouges dans un match. كما شاف الجميع مقابله ما كانت سهله خصوصا مع فريق نادي القنيطري اللي تنعرفوا انه متصدر هذه المجموعه في كاس التميز. مقابله اللي حنا الهدف ديالها اننا اللاعبين ديال ليكيب بريمير انهم يلعبوا واحد طون جو في هذه المقابله وكذلك اللاعبين اللي ديال ايفان 3 حتى هما يحاولوا يكونوا واحد شويه تجانس. المقابله بدينا حاولنا نديروا واحد الضغط عالي على الفريق الخصم. سجلنا هدف رجعنا للوراء. في الشوط الثاني حاولنا اننا نحاولوا نبقاو متحكمين في المقابله ونبقاو شادين الكره. ناقصنا واحد شويه انسجام لان تقريبا هذه راه اول حصه تدريبيه مع المجموعه هي الماتش اللي تنلعبوا، يعني ما كانش واحد الحصه مع بعضياتنا ولا شي حاجه. كانت هذه مقابله المهم ديالها ان اللاعبين اللي ما عندهمش طون جو هذه هي الفرصه فين تعطاهم.